السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتوما بخير؟ المهم الاخوان، ما بقى لكم والو باش دوزوا امتحانات البكالوريا. الناس اللي عندهم امتحان ديال البكالوريا راه ما بقى لكم والو دوزوا امتحان البكالوريا، راه ما بقى والو. هو شهر 3، شهر 4، شهر 5، شهر 6، بقى لكم 4 شهور. اخوان، اللي مازال ما وجدش حاول، اللي مازال الناس، خصوصا الناس ديال الناس bac libre، حاولوا تركزوا على الدروس الملخصه، حاولوا تركزوا على الدروس الملخصه، ما تعتمدوش على الدروس الكبيرة بزاف، ما غادي تدير لكم وقتكم بزاف. اعتمدوا على الدروس الملخصه واعتمدوا، حاولوا ديما تكثروا من التمارين، التمارين، التمارين والحلول، التمارين والحلول، وخدموا امتحانات سابقه مع الحلول ديالها. في هذه الطريقة انك كتربح الوقت ديالك وكتربح انك كتشوف اي امتحان كتعرف الطريقة كيفاش كيتخدم، المنهجية ديال السؤال كيفاش تخدم، حيت هما حيت راه هما نفس المنهجية ديال السؤال من العام للعام، راه نفس المنهجيه، ما كتبدل حتى حاجه، كيتبدلوا غير المواضيع والاسئله، هما راه نفس التمارين، نفس الدروس، راه نفس المنهجيه، نفس الامتحان. غتشوف غتقارن بين الامتحان اللي فات والامتحان اللي مورا، تيكونوا هما نفس الاسئلة ديال المنهجية ديال السؤال، نفس الطريقة كيفاش كيتخدم، بحال بحال. الاخوان، اذا جوج ثلاثة الحاجات الاخوان: ركزوا على الدروس الملخصه، خدموا التمارين بزاف بالحلول، شوفوا الحلول ديالهم باش تعرفوا فين كاين نقاط الضعف ديالكم، وخدموا امتحانات. هاد الثلاثة ان شاء الله كونوا اكيد 100% غادي تنجحوا. وكنقول لكم بعدوا على الدروس اللي تكون بزاف، انك كتمشي تتعمق في الدروس بزاف وكتاخذ وقتك بزاف، وانك نهار تجي تدوز الامتحان ما غادي تلف مع راسك والدماغ ديالك ما يبقاش يستوعب. حاولوا تركزوا على الدروس الملخصه هذه. وانا حاليا انا داير واحد ال groupe في الواتساب، داير فيه مكتبة الدعم الذهبي PDF، اي كتاب بغيتي عندي فيه ملخصات، اي كتاب راك كتلقاه عندي، اي كتاب كما كان، راه اكثر من 100 كتاب، ولا يعني كنقول لكم انه اكثر من 100 كتاب عندي انا، كما كان الناس bac libre، bac عادي، باك خيار فرنسي، خيار عربي، كما كان راه كتلقاو عندي كتوبة ديال التوجيه كما كان. زوروا الواتساب ديالي، فيه روابط، كتدخلوا تسجلوا، كتدخلوا تشوفوا الكتوبه ديالكم، اختاروا الكتاب اللي بغيتو، ومرحبا بكم. واي حاجة مرحبا والف مرحبا. خلوا التعليقات ديالكم وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصحاب ديالكم باش يوصل الجميع وتعم الفائدة للجميع. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.